ازيكم عاملين ايه؟ معاكم نورهان محمود بفيديو جديد من سلسلة unboxing وريفيو. النهاردة هنعمل مع بعض unboxing للكوفي ميكر. بس بما اني انا ماليش في الكوفي قوي، فمحمد هو اللي هيكون معاكم في حلقة النهاردة، هو اللي هيعمل unboxing للكوفي ميكر. اكيد كلكم عارفين ان انا بحب القهوه جامد جدا من حلقه البن اللي هي القهوه اللي بالزبده. لو ما حدش شاف الحلقه يروح يشوفها، اللينك هيطلع فوق دلوقتي. طيب المهم، دي كوفي ميكر بلاك اند ديكر، بتعمل 12 كوبايه. الصراحه انا جبتها عشان هي بيزك جدا وهتعمل القهوه اللي انا عايزها في اسرع وقت ومفيش اي تعقيدات في الاوبشنز. ففيها سنيك ا كاب فيتشر، ودي الصراحه انا شايف ان هي فيتشر لطيفه جدا. هبقى اوريكم وانا بعمل القهوه نفسها. 2 hours auto shut off، يعني بعد ساعتين ممكن تقفل لوحدها وتفضل القهوه سخنه ساعتين. وبعد كده فيها الحته بتاعت الايه الباسكت اللي بنحط فيها الفلتر بتاع القهوه، دي بتتشال بسهوله وبتتغسل. خلينا نفتحها ما نضيعش وقت ونشوف على المنتج نفسه يعني. طيب دلوقتي احنا خلاص فكينا الأكياس وفكينا كل التغليف. الصراحة تغليف محترم جدا يعني. على فكرة كل اللينكات من على أمازون هتلاقوها تحت في الديسكريبشن بوكس. أنا شايف إن دي لو اتشحنت الصراحة مش هيحصل لها حاجة يعني، متغلفة كويس جدا. المهم، فيها تكة كده تتأكد إذا كانت قفلت ولا لأ، ودي زي ما انتم شفتوا كده بتتشال، والتكة دي قفلت تمام. ده الشفشق اللي هو هنعمل فيه القهوة، كبير الصراحة، وبايركس. الهاندل بتاعته معمولة من البلاستيك والغطا معمول في البلاستيك، بس يعني مش مشكلة طالما هيقضي الغرض يعني. دلوقتي بعد الانبوكسنج واستخدامي ليها لكذا يوم، فانا حبيت ان انا اعمل ريفيو كامل عليها عشان كل الناس تشوف يعني بالظبط هي بتقدم ايه الكوفي ميكر دي. طيب اول حاجة بنشوفها بعد ما بنوصلها بالكهرباء ان هي عايزة تظبط الوقت. الوقت بيكون فلاشنج كده زي ما انتم شايفين. فاول حاجة بنظبطها، وبنظبط الوقت عشان بعد كده فيها فيتشر ان انت ممكن تعمل بروجرام بحيث ان هي تعمل قهوة مثلا في وقت معين. فدي مفيدة ان هي ممكن تظبطها مثلا لو انت بتصحى الساعة 8 او بتصحي الساعة 8، تظبطها الساعة 8 الا ربع، تعمل القهوة وتفضل القهوة سخنة. فهنظبط الاول الوقت في زرار الاور بندوس عليه بيزود اورز. ومنين بنعرف AM ولا PM؟ في هنا نقطة خضرة كده هتنور لما تبقى PM. دلوقتي هي كده AM، فأنا هظبطها دلوقتي الساعة 11 PM وتلت تقريبا. كده أنا ظبطت الساعة خلاص. فأول حاجة طبعا إن إحنا بنضيف المية، بنفتحها من هنا ونجيب مية ونفضي. أنا مليت تقريبا 8 كوبايات. طبعا الكوبايات هنا كوبايات صغيرة، مش الكوبايات المج، يعني كوبايات صغيرة. وبعد ما حطيت المية بجيب فلتر زي ده كده. مش الكون مش هينفع مع دي. لازم تكون مقطوشة من تحت كده، فلتر ورق. بحطه في الباسكت بتاعتها. الباسكت بتتشال زي ما احنا شفنا في الفيديو الانبوكسنج. الفلتر بيتشال وممكن تتغسل. فحطيت انا فلتر الورق وهحط دلوقتي القهوة. هو ريكومنديشن ان احنا نحط لكل كوبايه من الكوبايات اللي هم كاتبينها هي دي اللي هي الصغيره. فانت لو هتعمل مج دي مش، ومثلا هتاخد كوبايتين مش كوبايه واحده. الريكومنديشن 1 تيبل سبون
اللي هي معلقه اكل يعني لكل كوبايه. فانت لو هتعمل كوبايتين عشان هتعملها في مج زي ما انا هعملها دلوقتي، نحط 2 تيبل سبون. انا هعاير بالمعيار ده، دي نص تيبل سبون، فانا هحط 4 من دي. دلوقتي بعد ما حطيت الميه هظبط التايمر بحيث ان هو يشتغل لوحده. نتاكد ان احنا نقفل الغطا اللي فوق ده، هتسمع تكه كده وانت بتقفله. ونظبط ازاي التايمر بقى؟ حاجه سهله جدا. دلوقتي ندوس على بروجرام، نظبطها تبقى 11 بي ام، وبعد كده المينتس ممكن لو ثبت صباعك كده هي تجري لوحدها. يعني قول على 30، خلينا 3 دقايق. وبعد كده لازم ندوس اوتو. كده هي سيت اب ان هي بعد 3 دقايق تشتغل لوحدها. ودلوقتي زي ما انا كنت قلت قبل كده ان فيها اللي هي سنيك ا كاب فيتشر، فده ممكن وهي شغاله كده. انا المفروض عامل 8 كوبايات لغايه هنا، وهي ممكن شغاله كده او واخدها وحاطط في خلال 30 ثانيه. لو رجعتها تاني حاطط الكوبايه بتاعتي، وفي خلال 30 ثانيه لو رجعتها تاني تكمل البروجرام بتاعها عادي. هي كده هتكمل عادي. هي كده خلصت. القهوة جاهزة دلوقتي زي ما انتم شايفين، يعني 5 وشوية. في الحالة العادية لو انت عايز تشغلها من غير ولا تايمر ولا حاجة، بس بتدوس باور، زرار الباور ده. طبعا انا شايف ان هي رائعة جدا، هتفضل ساعتين سخنة وكل حاجة. بس كنت اتمنى الصراحة ان هم يعملوا مثلا زرار ريهيت مثلا. طب بعد الساعتين، يعني انا عملت قهوة وعايز بعد الساعتين اسخنها، كان تبقى لطيفة لو هم حطوا زرار هنا بس البان اللي تحت اللي هي الهيتر اللي تحت ده يسخن شوية، يسخن لي القهوة، اخد القهوة احطها في الكوباية وخلاص. الوقت تقريبا اللي هي خدته عشان تعمل 8 كوبايات ما يعديش ال5 دقايق. يعني طالعة من الكوفي ميكر سخنة، مش محتاجة ان انت تحط مية سخنة، مش محتاجة حاجة، هي مية سخنة تمام. لان في بعض الكوفي ميكرز تانية لا، المية بتكون مش سخنة قوي، هتكون يعني يا دوبك تتشرب يعني. ودي حاجة كويسة برضو ان هي تتشرب على طول. بصراحة انا ما يعني ساتيسفايد بالاوفر اول اكسبيرينس الكوفي ميكر دي تاني. ولو انتوا عندكم اي اسئلة او واجهتكم اي مشاكل في الكوفي ميكر دي، اكتبوا لي في الكومنتس تحت وانا ممكن احاول اساعدكم يعني مع الخبرة اللي هاخدها في ان انا اعمل قهوة في الكوفي ميكر دي. بس سلام، باي باي.